رحلة الدراسة في الصين عن طريق وكالة كريت وول عندها امتيازات كثيرة، وأهم هذه الامتيازات يمكن نلخصوهم في مرحلتين رئيسيتين. الأولى اللي هي التأشيرة، وفيها تنتكلفوا لكم بإعداد ملف التأشيرة بتوكيل مهمة لخبير في هذا الشأن، بمعنى أنكم كتضمنوا الحصول على التأشيرة 100%. تنحجزوا لكم موعد عند القنصلية، كيتم الاستقبال ديالكم في القنصلية لتقديم خدمة سريعة، بمعنى دون إجراء أي مقابلة أو استجواب من طرف موظفي القنصلية، الحصول على التأشيرة في أقل من أسبوع، إرسال جواز السفر بالعنوان ديالكم، وما غتحتاجوش تعاودوا ترجعوا للقنصلية مرة أخرى. المرحلة الرئيسية الثانية اللي هي السفر، وفيها كنساعدكم على حجز تذكرة الطائرة اللي غيكون فيها جميع الطلبة من نفس الجامعة. نهار حجز التذكرة غيكون بعد حصول جميع الطلبة على رسالة الدعوة JW واللي تتوصلوا بها من طرف الجامعة. تيكون الاستقبال في مطار الدار البيضاء، وتما كيكون توجيهات وتوضيحات في اجراءات الرحلة والوصول. حنا دابا مع ال groupe اللي غيمشي la Chine ان شاء الله، ومعاهم المرافق تيعطيهم التعليمات شنو غيديروا في الرحلة ديالهم وشنو غيديروا ملي غيوصلوا. كنكونوا في متابعه للطالب طيلة مراحل الرحلة من المغرب حتى الوصول للجامعة، وتنوصلوا كل المستجدات ديالكم عبر الهاتف لوالديكم باش يكونوا على اطلاع. كيتم الاستقبال في المطار في الصين من طرف مرشد، بحيث كيرافقكم للفندق عالي الجودة باش ترتاحوا. الموالي كيجي المرشد بسيارة خاصة باش يرافقكم من الفندق للمدينة اللي غتقراو فيها. كيتم الاستقبال ديالكم في الجامعة باش تاخذوا الساروت تاع البيت ديالكم، وبهكا كتوجدوا ريوسكم باش تبداو الدراسة ديالكم. وهذه المراحل فيها تفاصيل اخرى كثيرة، ولكن وكالة غريت وول تتكلف لكم بها من A حتى Z، بمعنى انكم كتكونوا مرتاحين بجميع مراحل الاجراءات والسفر.